واحدة من أفضل الغسالات الموجودة حاليا بالسوق غسالة الميلتو الإيطالية الحجم الوسط. هاي تعتبر من الحجم الوسط، لا هي صغير ولا هي كبيرة، الحجم الوسط. وهذا الحوض مال الغسل مالها حوض كلش حلو، حجمه مناسب. وهذا بطاقة الضمان، الغسالة يجي بها ضمان من شركة ميلتو. وهنا عندك حوض التنشيف، هذا الحوض مال التنشيف. وهذا هنا عندك شنجات التحكم، هذا للغسل، هذا للتنشيف، للتفريغ ولقوة الماطور تخليه قوي أو ضعيف. الملفات مالت الغسالة ملفات 2 نحاس، والغسالة تجي دبل ماطور وبعد ضمان لمدة سنة من شركة ميلتو الإيطالية، متوفرة عندنا في معرض بركات الزهراء عليه السلام. عنوان المعرض البصرة حيانية المستطيل قرب جامع المصطفى عليه السلام.